السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا وسهلا بكم في قناة سكوير براكس. النهاردة هنتكلم على نوع من انواع الاتريبيوت اللي احنا اتكلمنا عليها قبل كده، وهي الستايل. من اسمها ان هي المسؤولة عن الستايل الخاص بالموقع. تمام، يعني ايه ستايل خاص بالموقع؟ ان احنا بنستخدمه علشان نخلي الموقع كرياتيفيتي شوية، يبقى فيه ستايل، يبقى فيه باك جراوند، يبقى فيه كولر، الفونت سايز، الخط بتاع الفونت، الباراجراف مثلا عامل ازاي، الكلام مكتوب ازاي، اي حاجة. يعني هو الستايل هو المسؤول عن شكل الموقع، بيدي حيوية للموقع. عشان ال HTML احنا اتفقنا ان هي في الاخر هي مارك اب لانجوج، بتقسم بس الاستراكشر للصفحة علشان البراوزر لما يجي يستخدمها او يعرضها يبقى عارف بس هو محطوط ايه. غير كده هي مش مسؤولة عن الشكل خالص. تمام تمام. يبقى هنستخدم النهاردة الستايل. بتتكتب ازاي؟ تمام. الستايل دي بتبقى خاصة ان احنا بنعمل حاجة ستايل لإليمنت معين او مجموعة من الإليمنت. تمام. تعالوا كده نعمل مثلا هنا باراجراف، ونكتب هنا مثلا، هنكتب هنا مثلا اي حاجة. تمام. هنكتب هنا، احنا قلنا اتفقنا ان هي ايه في الاخر اتريبيوت، يبقى هتتكتب هنا في الستار تاج بنفس الطريقة اللي احنا اتعودنا عليها. احنا عايزين نغير الكولر بتاع الباراجراف ده، هيتعمل ازاي؟ هنعمل كولر اهو، ونعمل مثلا نديله ريد، ونعمل سيف، ونروح عاملين بس رن اهو. بصوا ده كده تمام. تعالوا كده نعمل واحد تاني، بس نشيل الستايل، سوري، ونكتب ده traditional باراجراف، اي حاجة. تعالوا نعمل ريفرش. هو اوكي اللي احنا كده كده عاملين. بص طلع لنا ايه باللون الاسود، علشان هو ده اصلا باي ديفولت. تمام. امال التاني دوت احنا عملنا عليه ستايل فخليناه ايه، خليناه باللون الاحمر. طيب افرضوا انا عايزه اعمل مثلا يعني كذا حاجه. تمام، يعني كذا قيمه او كذا ستايل، هيتعمل ازاي؟ دي كل ده ستايل، يعني color ريد ده حاجه لوحدها. تمام. عشان افصل بعمل سيمي كولون. تمام. تعالوا نعمله باك جراوند كولر. هنعمل مثلا هاش اف اف اف. هنتكلم عن الالوان وهنتكلم على الستايل ده هيبقى خاص بالسي اس اس. تمام. فاحنا لسه في كورس السي اس اس ان شاء الله هنستخدم كل الستايلز وكل الحاجات الخاصه بيها. تمام. بس انا حاليا بس بعرفكم ان في اتريبيوت اسمه ستايل، وان احنا ممكن نكتبه جوه الاليمنت ده، بيبقى اسمه انلاين ستايل، يعني جوه الاليمنت نفسه علشان نعمل عليه افكت لستايل معين. تمام. تعالوا كده نروح للبتاع، نعمل ريفرش. سوري، انا عاملاه اف اف، هي اصلا خلفيه اف اف. 1 سي 1 سي 1 سي. تعالوا كده ريفرش. تمام. بقى ايه، بقت الباك جراوند اسود والكتابه احمر. تمام. طب تعالوا كده ايه نعمل له مثلا، هنفصل بواحده تانية، يبقى سيمي كولون. هنعمل بادنج 20 بكسل ونسيف. كبرت معانا. يبقى ده كده احنا خلاص بقينا نأثر على الستايل وشكل الموقع، ما بقيناش نكتب HTML وزي ما هو بقى مكتوب كده. تمام خلاص، لا، بنعمل بقى علشان نوصل ان احنا نعمل الموقع اللي احنا بنشوفه. تمام تمام. هو ده بشكل مبدئي. يعني هو عامة لما نيجي بنستخدم، احنا برضو يعني مش بنستخدم الانلاين ده، يعني هو مش ما يفضلش. تمام. بس انا بعرفكم ان في حاجة اسمها اتريبيوت ستايل. الاتريبيوت ستايل دي بنستخدمها علشان، او الستايل عامه بنستخدمه علشان نعمل افكت او نعمل تأثيرات بالالوان، وبنعمل يعني نخلي الموقع مور كرياتيفيتي اكتر. تمام تمام. ويبقى بكده خلاص النهارده اتكلمنا عن الستايل. يا رب تكون المعلومه وصلت. هي بسيطه خالص، هي بس هي اتريبيوت وبنستخدمها علشان نعمل بس الموقع يبقى شكله ظريف، بس كده. بس السي اس اس نفسها ده كورس تاني ان شاء الله بعد ال HTML هندخل فيه. تمام. لو في اي حد عنده اسئله يا ريت يكتبها لي وانا هرد عليها ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.